السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة جديدة لعمل رانر للسفرة، سهل وبسيط باستخدام المربعات بمجموعة كبيرة من الألوان على حسب ما انت حابة. ممكن كمان تستخدمي بقايا الخيوط. أتمنى أن فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول إعجابكم. فضل ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. زي ما قلنا مع بعض في بداية الفيديو، بسم الله الرحمن الرحيم، فكرتنا بتقوم على المربعات. ممكن تستخدميها بألوان محددة انت حباها، وممكن تستخدميها ببقايا الخيوط وتستخدمي مجموعة الألوان اللي انت حباها كلها، يعني كل الألوان متوفرة عندك. بنستخدم مربع زي ما احنا شايفينه، مربع أعمدة عادي جدا من سطرين هنشرحهم مع بعض دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. بتستخدمي الخيوط اللي انت حباها، بتستخدمي الخيوط الصوف، بتستخدمي الخيوط القطن، اي نوع خيط انت حباه بتستخدميه طبعا مع حجم الابره المناسب. هطبق معاكم النهارده بخيط صوف متوسط سمك مع ابره رقم 3.75 ملم او 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي اسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه، الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي ارتفع 5 سلسلة. بسم الله، 1 2. عشان ارتفع سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها 3 4 5. هنسيب الاربع سلاسل الاخيرة واروح لاول سلسلة اشتغلتها، وبدخل في الحلقة الامامية، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الابرة. وخيط البداية بخليه معايا في ظهر السلاسل اللي ابتدي اشتغل عليه. في البداية ببتدي أكون 4 مجموعات، كل مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة، وما بين كل مجموعة ومجموعة في سلسلتين مسافة. هرتفع سلسلتين، بسم الله، 1 2، وهيكونوا مجرد سلاسل ارتفاع مش هيأثروا معايا في العدد. وبعد كده ابتدي اشتغل 3 عمود بلفة. ازاي بنشتغل أول 3 عمود بلفة؟ بيكون معايا على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة، بيكون معايا كده حلقتين. بدخل فراغي داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كمان 1 بيكون عندك على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، هلف الخيط واخرج من 2. تالت عمود. بعد ما خلصت اول مجموعة عندي بشتغل سلسلتين، 1 2 سلسلة، وارجع تاني اكون 3 مجموعات، كل مجموعة مكونة من 3 عمود بلف. دي تاني مجموعة، 1 2 3. 1 2 سلسلة كمان مرة، مجموعة رقم 3، 1 2 3 سلسلتين، وهكمل اخر مجموعة بنفس الطريقة. بعد ما كملت اخر مجموعة بقى معايا 4 مجموعات، ومعايا كمان 4 زوايا. بعد ما اخدت سلسلتين هروح لاول عمود ارتفعته، السلسلتين ماليش علاقة بيهم. اول عمود بدخل تحت حرف الفي واقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي ببتدي، هو طبعا مربع أعمدة فبالتالي بشتغل فوق الأعمدة. هرتفع سلسلتين وهما بيكونوا فقط مجرد سلاسل ارتفاع، وفوق العمود الأول هبتدي اشتغل عمود، والتاني عمود، وفوق كل فراغ يقابلني عمود بلفة. وكده ده رقم 3. هقابل السلسلتين، هشتغل داخل السلسلتين عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ. كده عمود، 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ عمود. وبرجع تاني اكرر اني بشتغل فوق كل عمود يقابلني عمود. كده 1 من ال3، 2 3، وهنا هتقابلني الزاوية، بشتغل عمود، سلسلتين، عمود، 1 عمود، 1 2 سلسلة، كمان مرة 1 عمود. وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر بتاعي. هكمل وارجع لكم. وكده بعد ما خلصت المربع بتاعي وقفلته بإبرة التنظيف طبعا، وبخيط كل الخيوط بتاعتي في الخلف، هبتدي نجيب بقى الخيط اللي هنجمع بيه الرانر كله. اسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، وادخل اقفلها عقدة بداية. بيكون عندي على الابرة حلقة، بجيب المربع، اي مربع من المربعات، واجي عند الزاوية بدخل، بجيب خيط البداية عندي هنا، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم. كده بكون شغلت غرزة حشو. هاخد سلسلتين، 1 2، وهنزل تاني في نفس المكان اشغل غرزة حشو.
هبتدي في ظهر الغرز الخمسة اللي طبعا اللي بيكونوا عندي في كل مجموعة. احنا طبعا ابتدينا ب3 وكنا بنزود واحد هنا وواحد هنا في الزاوية بقوا 5. اشتغل في الحلقة الخلفية بغرز الحشو، او لو انت مش حابة ارتفاع غرزة الحشو هتشتغلي بغرزة المنزلقة. لو هشتغل بالمنزلقة كده كده انا بشتغل ريدي على الغرز الخلفية، الحلقة الخلفية ان انا بيكون عندي طبعا الضلعين زي ما احنا شايفين، ده فرونت لوب الحلقة الأمامية، وهنا عندي الباك لوب الحلقة الخلفية. بشتغل على الباك لوب دايما. لو هشتغل بغرزة المنزلقة بدخل أسحب الخيط وأخرج من هنا، ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة تاني بكرر. هدخل في الباك لوب أسحب الخيط وأخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة. ده لو أنا هشتغل بغرزة المنزلقة يا بنات زي ما احنا شايفين. وساعات أنا بطبق كده وساعات بطبق كده، بس الأفضل طبعا إن احنا نشتغل بغرزة الحشو. هنبتدي في الحلقة الخلفية. انا عندي هي الحلقة الامامية بسيبها ما بشتغلش فيها وبروح للحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معايا الابرة حلقتين هلف خيط واخرج منهم كده. 1 2 3. خيط البداية معايا في الخلف 4 5 بالشكل ده. طيب نرجع تاني هنا للزوايا. هروح اشتغل حشو. كنت باخد سلسلتين، لا هاخد سلسلة واحدة بس لاني هبتدي اسحب، بس هي اول طبعا وحدة عندي انا بكملها للنهاية. هكمل سلسلتين واشتغل حشو وارجع تاني اروح لل5 غرزة اشتغل على الحلقة الخلفية الباك لوب. 1 2 3 4 5. واروح بردك للزوايا حشو سلسلتين حشو، وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين ببتدي اسيب مسافة من الخيط واسحب. ده بالنسبة طبعا للوحدة الاولى. بكملها لغاية ما وصلت لاخر الغرز بإبرة التنظيف او ابرة تكون طبعا فتحتها تسمح بدخول الخيط. ابتدي او بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا طبعا متعودين دايما بنقفل بغرزة منزلقة. هروح انا عندي هنا الغرزة الاولى اهي، بنزل تحت حرف الفي ليها، بدخل اجيب الخيط تاني كده، واخر غرزة اشتغلتها بدخل في الحلقة الخلفية مع الحلقة التالتة اللي في الخلف او المطبل في الخلف. اسحب الخيط بالشكل ده، بكون قفلت طبعا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ومن الخلف هبتدي بقى الخيط بتاعي كله امشي تحت الغرز مرة رايح ومرة راجع تاني. وبعد طبعا ما اتأكد ان الخيط عندي خلاص ثابت تمام، ابتدي اقص الخيط. وبكرر دوت مع كل الوحدات الموجودة عندي، لكن طبعا اول وحدة هي اللي ببتدي اشتغلها كاملة زي ما احنا شايفين. ابتدي اجيب تاني وحدة ونبتدي بنفس الطريقة اللي احنا ابتدينا بيها. ما هقفل دلوقتي عقدة بداية، وهدخل تحت الزاوية اشتغل حشو. 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ حشو. ارجع اشتغل على ال5 غرزة عندي، 5 غرزة حشو على الحلقة الخلفية كده. 1 نسحب بس الخيط كويس. 2 3 4 5. بعد ما اشتغلنا ال5 غرزة ببتدي بقى اشتغل الزاوية. هشتغل في الزاوية حشو. كنت باخد سلسلتين، هاخد سلسلة واحدة بس واجيب الوحدة اللي انا اشتغلتها. باجي من ظهر الوحدة بنزل من تحت السلسلتين، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة حلقتين بلف خيط واخرج منهم كده، بكون اشتغلت غرزة حشو بدل السلسلة التانية. وارجع هنا تاني اكمل غرزة الحشو التانية بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ابتدي امشي على ال5 غرز عندي كده. 1 مكان السلسلتين ملناش علاقة بيه عشان لو اشتغلت فيها بقى زودت الغرزة
اللي هي هتكون رقم 6 بالنسبة لي، وانا اشتغلت 5 بس. يبقى كده عفوا 2 3 4 5. ابتدي اشبك كل وحداتي مع بعض بالشكل ده. انا شبكت هنا، ما ممكن هشبك هنا بقى واحدة تانية، بس طبعا ايه هخلص دي لغاية النهاية وابتدي اجيب التالتة، ابتديها زي ما احنا عملنا هنا. لما بوصل للزاوية اللي هنا دي بشبك في المكان ده تاني وارجع اكمل لغاية ما اوصل للنهاية واقفل الغرزة ايه الوحدة بتاعتي. ارجع اجيب الوحدات اللي بعدها وابتدي اشبك هنا مرة وهنا مرة وهنا مرة. هوريكم طبعا ايه واحنا ماشيين مع بعض الخطوات. هكمل بقى الوحدة دي بنفس الطريقة. هنا حشو سلسلتين حشو 5 حشو، حشو سلسلتين حشو 5 حشو، وارجع لكم تاني نكمل الوحدة الجديدة مع بعض. في الوحدة التالتة بعد ما ابتديت واشتغلت الزاوية الأولى حشو سلسلتين حشو، بعد كده 5 حشو حشو، وبعد كده في الزاوية هبتدي أجيب الوحدة اللي قبلها ومن تحت خيطك لفوق زي ما انتي شايفة بالشكل ده، وباجي هنا عند المكان اللي هشبك فيه بنزل من تحت السلسلتين، أسحب الخيط وأخرج معايا الإبرة حلقتين، هلف الخيط وأخرج منهم وأرجع تاني في وحدتي أشغل غرزة حشو تانية في الزاوية وأرجع أكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل إلى النهاية وبقفل الشغل بتاعي. وبعد كده هرجع لكم نكمل التلاتة الباقيين مع بعض. هنا ورجعنا مع بعض تاني للوحدة رقم 4. ببتديها حشو سلسلتين حشو، وعلى ال5 غرزة حشو عمود بشتغل 5 حشو كده، 1 على الحلقة الخلفية، 2 3 4 5. نبتدي نشغل حشو في الزاوية وهاخد سلسلة. هجيب المربعات عندي اللي هبتدي اشبك فيها من تحت زي ما احنا طبعا متعودين، من تحت السلسلتين بدخل اسحب الخيط واخرج معايا الابره حلقتين، الف خيط واخرج منه، اكمل هنا حشو زي ما انتم شايفين بالشكل ده، وارجع 5 حشو على ال5 عمود في الحلقه الخلفيه، 2 3 4 5، وارجع في الزاويه حشو سلسلتين. اشوف طبعا اذا كنت هشبك في حاجة تانية. انا هنا خلاص مش هشبك في حاجة تانية، بكمل بقى المربع بشكل طبيعي. هكمله وارجع لكم. الله اكبر، الله اعظم، والعزة والدوام لله. نكمل المربع، نصلي الاول بعد كده نكمل المربع ونرجع نكمل اخر مربعين مع بعض ونشوف الاطار الاخير هيكون شكله ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت المربع هنا، وبعد كده ابتديت المربع هنا اشتغلت حشو سلسلتين حشو في الزاوية و5 حشو على ال5 غرزة عمود بلفة. نبتدي نشتغل الزاوية اللي بعدها حشو، هاخد سلسلة، هاجي هنا بقى ابتدي هشبك المربع ده، بنزل اسحب من تحت غرزتين السلسلة الحلقة معايا الابرة حلقتين، بلف خيط واخرج منهم بغرزة حشو، وارجع تاني داخل الزاوية اشغل حشو كمان، وعلى ال5 غرزة بشغل في الحلقة الخلفية 5 حشو، 1 2 3 4 5. ابتدي اشغل داخل الزاوية حشو. طيب هنا بقى هنشوف اذا كنت انا هنا واقفة عند مكان هبتدي اشبك فيه. انا واقفة عند مكان هبتدي اشبك فيه. يبقى بعد ما شغلت الحشو باخد سلسلة وهاجي عند الوحدة اللي المفروض اشبك فيها من تحت السلسلتين، اسحب الخيط واخرج حلقتين على الابرة، بلف خيط واخرج منهم وارجع تاني اشغل غرزة حشو كمان. انا هشبك في حاجة تاني؟ لا، انا مش هشبك في حاجة تاني. تمام. فببتدي اخلص بقى الوحدة بتاعتي بنفس الطريقة، والوحدة اللي جاية كمان ببتدي اشبكها بنفس الطريقة اشتغلها، ولما هاجي ابقى اشبك هنا وارجع اشبك مرة هنا واكمل وحدتي بنفس الطريقة. هكمل بقى الوحدة دي والوحدة كمان اللي وراها وارجع لكم كمان نكمل بقية المفرش مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده خلاص بكون شبكت كل الوحدات، وانتوا طبعا بتكملوا لغايه ما تكملوا الرانر. يعني ممكن تزودي في العرض كمان واحده من هنا واحده من هنا، او واحده بس كمان، وترتفع الارتفاع الطول اللي انتي حباه. في نهايه الشغل احنا هنا طبعا كنا شغالين في اول السطر، عندنا الغرز الزاويه حشو سلسلتين حشو. فاول غرزه حشو ابتدي ايه اقفل بغرزه منزلقه، وابتدي كمان امشي كمان على الزاوية بغرزة منزلقة. في المرحلة دي بس هرتفع سلسلة تمكنني بس من المكان هنا اشتغل فيه غرزة حشو، وبعد كده هبتدي ارتفع مجموعة سلاسل توصلني من هنا لهنا. نرتفع بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 زي ما احنا شايفين، وتشوفي اذا كانت كافية ولا هنحتاج كمان علشان يكون شغلك مرتاح.
نخليهم 8. وهروح فوق الزاوية هنا اشتغل فوق السلسلتين، اشتغل غرزة حشو 1 2 3 4 5 6 7 8. احنا اشتغلنا كام غرزة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 مظبوط. لازم يكون عددنا موحد في كل الشغل. طيب هنا احنا اشتغلنا على الجزء اللي هو ايه جاي معانا بالعرض كده. عايزة اشتغل هنا هشتغل 8 وازود عليهم سلسلة واحدة بس، يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وهروح للسلاسل الاتنين وهعمل غرزة حشو، لان عندي هنا الشكل دوت هيكون جاي طبعا ايه بالشكل ده. هيكونوا 4. بصوا يا بنات، 4 غرز هتكون في الجانب هنا و4 غرز هنا، وهيكون عندي هنا غرزة هتكون هي غرزة الزاوية، وهتبان طبعا بعد ما نبتدي نشتغل عليها السطر اللي جاي. تاني برجع اكرر 8 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8. هنروح هنا فوق السلسلتين ونعمل حشو 9، لان هنا في زاوية 1 2 3 4. بسم الله الرحمن الرحيم. 4 5 6 7 8 9. والف شغلي واجي هنا عند سلسلتين واعمل حشو واكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل ايه لنفس المكان. ارجع تاني لنفس المكان اللي انا فيه. 8 حشو 8 حشو 9 حشو 8 حشو 9. وارجع لكم تاني نقفل مع بعض هنا بغرزة منزلقة ونبتدي نشتغل السطر الاخير مع بعض. في نهاية السطر وزي ما احنا شايفين احنا كده عاملين رانر صغير جدا على قدنا. انتوا طبعا بتطبقوا على حاجة كبيرة. هبتدي بعد ما اشتغلت اخر 9 غرزة سلسلة اروح لاول غرزة حشو اشتغلتها فوق الزاوية هقفل فوقيها بغرزة منزلقة. اذا حابين ان انتوا تزودوا عدد السلاسل هنخلي ما بين كل مربع ومربع 10 سلسلة، وفي الزوايا هنخليها 11 سلسلة. هبتدي ارتفع سلسلة وفي نفس المكان هشغل غرزة حشو. ابتدي عندي هنا 8 غرزة سلسلة بشتغل فوقيهم 8 حشو في الحلقة الخلفية كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. فوق غرزة الحشو نفسها بشتغل غرزة حشو وبكرر زي ما احنا شايفين. بصوا خلاص هي لما اشتغلنا غرز الحشو بعد ما طبعا بنبتدي نكوي الشغل بتاعنا هيبتدي يفرد معانا. ابتدي اشتغل 8 وبعد كده هرجع لكم نشتغل مع بعض الجزء ده. زي ما احنا شايفين هنا 8 حشو بعد كده فوق الحشو حشو 8 حشو فوق الحشو حشو. هنا هيقابلني 9 غرزة سلسلة هبتدي اشتغل 4 منهم. 1 2 3 4. رقم 5 هبتدي اشتغل فيها 3 مرات، يعني 3 غرزة حشو. هسيب الحلقة الأمامية واسحب الحلقة الخلفية مع المطب واشتغل 1 كمان مرة 2 كمان مرة في نفس الفراغ 3، بحيث طبعا تديني التدويرة دي اللي احنا شايفينها. وبعد كده ابتدي اشتغل 4 غرزة حشو على 4 سلسلة. 1 2 3. اخر واحدة بتكون ضيقة شوية 4. وبعد كده بتقابلني غرزة الحشو بشتغل فوقيها غرزة حشو. بصوا لما بوصل بقى ان انا بشتغل بطريقة غرزة الحشو خلاص بالشكل دوت بيكون الجزء عندي هنا اهو واضح جدا ومظبوط وخلاص الشغل بيبتدي يفرد نفسه. بكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي وارجع لكم تاني نشوف الشكل بيكون ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بيكون ده الشكل النهائي للرانر معانا. انتوا طبعا بتشتغلوا حجم اكبر بكتير، وزي ما قلت لكم لو حابين ان انتوا توسعوا عدد السلاسل اللي ما بين الوحدات تقدروا توسعوها زي ما انتوا حابين. دي بتكون فكرتنا النهارده. وطبعا في النهايه باجي عند الاماكن اللي هي بتكون في منتصف الزوايا هنا وبركب شراشيب او اللي هي تكون الشرشوبه طبعا اللي احنا ايه بنشغلها وعارفين بنعملها مع بعض. وفي فيديو خاص بطريقه عمل الشرشوبه اتمنى طبعا اللي يحب يراجعه ان هو ينول اعجبكم. دي كانت فكرة
فكرتي النهاردة اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم فيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.